هاد الكرغولي الخضر بلا ريش خدام في قناة السعودية، واليوم من بعد ما توج ياسين بونو ببطولة الدوري السعودي، هاد خونا هذا أول سؤال سولو ياسين بونو، قال له واش هذا هو أول لقب ليك، أول بطولة ليك؟ باش تعرفوا البلادة ديال هاد الصحفي، يعني باش تعرفوا الكراغلة مسقيين بمغرفة واحدة وهي كره المغرب والمغاربة. لكن ياسين بونو كيجاوبو بواحد الطريقة، يعني قال له الله يهديك الشريف وكيضحك، يعني عارفين ديك الطريقة اللي كيهضر بها ياسين بونو، يعني كيفحموا بطريقة ما يفهموها غير المغاربة. ياسين بونو عنده لقب ديال البطولة مع الوداد ومع أتلتيكو مدريد، ولقبين ديال الدوري الأوروبي مع إشبيليا.